بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم الحمد لله منشئ الخلق من آدم ثم صلاة على تعريف القدم آمين تذكر جيران برسالة ما زجت من جرى من مقلة بيدم أم هبت الريح بالماء كلمة وأومع دائما أبدا ليهم فما لعينيك إن قلت كفوفها متى وما لقلبك إن قلت استفق يا همي أيحسب صواب أن الحب فكيف تنكره بعد ما شهدت به عليك عدو الدمع